السلام عليكم خوتي، تحية رياضية. موضوعنا لهذا الفيديو التعرف على أبرز اللاعبين الغائبين عن مونديال قطر بسبب الإصابة. بطبيعة الحال نبداو بلاعبنا المغربي أمين حريت الذي أصيب في آخر لقاء لفريقه مارسيليا مع موناكو، وبالتالي سيغيب عن كأس العالم، وكانت ضربة موجعة للمنتخب الوطني وسنفتقد هذا اللاعب، وبالمناسبة نتمنى له الشفاء العاجل. ننتقل إلى المنتخب الفرنسي بصفته بطل كأس العالم الماضية. أبرز لاعب يغيب هو نغولو كانتي الذي ساهم بشكل كبير في فوز فرنسا بكأس العالم في روسيا، خسارة كبيرة للمنتخب الفرنسي. كذلك اللاعب بول بوغبا من المساهمين الكبار في فوز بالنسخة الماضية، مع أنه في الفرق ما كيعطيش أداء جيد، ولكن سيفتقده كذلك المنتخب الفرنسي. لاعب فرنسي آخر سيغيب عن المونديال وهو بريسنيل كيمبيبي، لاعب باريس سان جيرمان، وكان يشكل دعامة أساسية في المنتخب الفرنسي تحت قيادة المدرب ديدييه ديشان. آخر ضحايا المنتخب الفرنسي وهو لاعب كريستوفر نكونكو، لاعب لايبزيغ الألماني، أصيب يوم أمس في التدريبات بعد اصطدامه مع لاعب ريال مدريد كامافينغا. إذن صراحة المنتخب الفرنسي كان أكبر ضحية للإصابات بفقدانه لأربعة لاعبين مهمين. ننتقل إلى المنتخب الإنجليزي كذلك، اللاعب ريس جيمس لاعب تشيلسي كذلك أصيب، وستبعده الإصابة بشكل رسمي عن كأس العالم. للإشارة فهو يلعب في مركز الظهير الأيمن، ويشكل دعامة أساسية لمنتخب الأسود الثلاثة تحت قيادة ساوثغيت. المنتخب البرتغالي أيضا لم يسلم من الإصابات، تعرض لاعبه ديوغو جوتا لاعب ليفربول لإصابة تأكد رسميا أنها ستبعده عن كأس العالم. لاعب آخر في صفوف البرتغال بيدرو نيتو لاعب ويلفرهامبتون، خضع لعملية جراحية وستبعده مدة طويلة عن الميادين، وبالتالي غيابه عن كأس العالم. ننتقل لمنتخب الأرجنتين، باولو ديبالا لاعب روما، كذلك بعد الإصابة تأكد غيابه عن كأس العالم رغم الشكوك التي كانت تحوم حول مشاركته، لكنه سيغيب عن كأس العالم. لاعب آخر في صفوف المنتخب الأرجنتيني وهو جيوفاني لو سيلسو لاعب توتنهام هوتسبور، كذلك تعرض لإصابة وتأكد رسميا أنه لن يشارك في كأس العالم بقطر، ولن يكون مع ميسي ورفاقه. المنتخب البرازيلي كذلك لاعبه آرتور ميلو لاعب ليفربول لاعب خط الوسط، تأكد غيابه عن كأس العالم بقطر. المنتخب الألماني كذلك كان ضحية إصابات، اللاعب ماركو رويس، وهو الذي يلقب باللاعب الأكثر نحسا لأنه غاب عن نسختين، نسخة 2014 ونسخة قطر 2022. لاعب دورتموند سيغيب بشكل رسمي عن كأس العالم. اللاعب الألماني الآخر تيمو فيرنر لاعب لايبزيغ، كذلك تأكد غيابه عن كأس العالم بسبب الإصابة التي تعرض لها مع فريقه لايبزيغ. منتخب المكسيك كذلك سيفتقد لاعبه مانويل خيسوس كورونا، لاعب الذي كان يلعب في سيفيا حاليا، سيفتقده بسبب الإصابة، وهو كذلك يشكل لاعب أساسي في منتخب المكسيك. لاعبين لحد الساعة يعني شكوك كبيرة في غيابهم لكن لم تتأكد بعد. لاعب ساديو ماني صراحة نتمنى أن يكون حاضرا في المونديال ويساعد زملائه في المنتخب السنغالي ويشرف الأفارقة. اللاعب البلجيكي كذلك لوكاكو، كذلك شكوك حول مشاركته في مجموعة المغرب، نتمنى فعلا ألا يشارك لأنه لاعب سيشكل خطر على المنتخب المغربي. واللاعب أراوخو لاعب البارسا ويمثل المنتخب الأوروغواي، كذلك شكوك حول مشاركته. شكرا إخوتي على المشاهدة، لا تنسوا دعم القناة بالاشتراك والإعجاب، هذا يسعدنا كثيرا. إلى لقاء آخر بإذن الله.